يا جماعة حلوا معايا المشكلة ديت. كل اللي حواليا بيقولوا لي خطيبي بخيل، خطيبي مش بيجيبلك، خطيبك مش بيعملك، انت ده بخيل جدا. انا مش عارفة بجد اقول لهم ايه ولا بعمل ايه، ومش عارفة خالص اعمل ايه في المشكلة دي. كل اللي حواليا بيقولوا لي سيبيه، بجد حاجة بقت تطهق وحاجة تزهق، ومش عارفة أسمع كلام مين وأسيب كلام مين، ومش عارفة ومحتارة آخر حيرة. قولولي أعمل إيه؟ دي المشكلة اللي البنت بعتتها لي على الخاص، بتقولي خطيبي مبقاش زي الأول. هو كان أول ما عرفني وأول ما تقدم لي كان كريم وهو داخل يجيب لي حاجة، ولو خرجنا بيبقى معايا كويس طبيعي زي أي حد. أعمل إيه وأتصرف إزاي؟ بعد الخطوبة فجأة كده، بعد ما اتخطبنا بكتير، فجأة لقيته مش بيجيب لي حاجة زي الأول، بقى يجي ما بيجيبش أي حاجة. كل اللي حواليا مامتي وبابايا وكلهم ملاحظين. دي المشكلة اللي البنت بعتتها لي على الخاص، بتقولي أنا انصحيني أعمل إيه ومش عارفة خالص أتصرف إزاي. زي قبل أي حاجة كده أحب أقول لكم عاملين إيه، يا رب تكونوا بخير. تابعوا معايا بقى الفيديو للآخر، فيديو جامد جدا هيعجبكم. حبيت كده أشارككم المشكلة اللي جات لي دي من البنت، لإن بجد يعني هي فعلًا مشكلة كبيرة. كل واحد يا جماعة بيبقى بالنسبة له المشكلة بتاعته كبيرة، حتى لو اللي قدامه شايفها صغيرة، صح والّا لأ؟ هنا باقول لكم إن اللبانة أنا حطيتها كلها على النار عشان تغلي، عشان تبقى سهلة معايا ما تقفش. وطبعًا أنتم شايفين أنا باعمل إيه، مش هاشرح المرة دي. فالبنت بجد صعبت عليَّ أوي، ومشكلتها بجد يعني بالنسبة لها أكيد كبيرة جدًا، وبرضه بالنسبة لنا. يعني دي مشكلة بقت في كل العائلات وفي كل اللي بيتقدموا. مش عارفين بقى، كل أم وكل أب يقعد يحكم باللي هيجيبوا العريس واللي بيعملوا العريس. طيب انتوا يعني لسه شباب ولسه داخلين حياة جديدة، يعني المفروض الأهل كمان انت وافقت على العريس اللي جاي ده لبنتك. طيب راعي بقى ان هو لسه بيبدأ حياته، بلاش تكلفة عليه باهظة، بلاش كده تحمل عليه زي ما بيقولوا. يعني انت كده كده بنتك او بنتك يا حاجة كانت عايشة وبتجيبي لها كل حاجة وبتعملي لها كل حاجة. فما تجيش بقى تدققي بعد الخطوبة وتفضلي تدققي هو جايب، ده خارج، ده عامل، ده ما جابش. هو فعلا ليكي حق تخافي من البخل. احنا متفقين ان البخل صفة وحشة أوي بالذات في الراجل يعني. فلازم تطمني طبعا على ايه، على الشاب اللي هيعيش مع بنتك او الزوج اللي هيعيش ويكمل حياته مع بنتك. بس في نقطة إن إحنا الظروف الأيام دي صعبة أوي. يعني الناس خلاص انتي بيبقى عارفة إن العريس اللي داخل ده هو مش بخيل. انتي خلاص اختبرتيه مرة واتنين وتلاتة، وعرفتي أهله وعرفتي وزرتيهم وعرفتي بيتهم وعرفتي طريقتهم، وعرفتي طريقته هو كمان مع بنتك ايه. اكيد بتسأليها ده بيعمل ايه لما بتيجوا خارجين مثلا، بيجيب لك ايه، مش لازم يعني مش لازم يجيب حاجات كتير، يعني مش لازم إيه كل مرة يجيب ويحط ويسوي ويعمل. مش لازم. حتى لو اهم حاجة يكون بيقدرها، اهم حاجة بيكون فعلًا شخص يؤتمن عليه. يعني شخص فعلًا أمين على بنتِك، تدّي له بنتِك وأنتِ مرتاحة. أهله ناس كويسين، هو طالع من بيت كويس، هو ده الأهم. إنه يتقي الله فيها بجد يعني. لكن تقعدوا بقى ماسكين لبعض على الواحدة. فأنا يا بنتي بانصحِك يعني إن أنتِ، أو زي قُلت لها إن أنتِ أختي الصغيّرة، وبانصحِك ما تسمعيش كلام الغير، أنتِ احكمي بنفسِك عليه. يعني ما فيش حد يقدر يقول لحد يدّي قرار كده option سيبي خطيبِك أو كمّلي مع خطيبِك. هي اللي جوّه الموضوع وهي اللي عارفة. هي مثلًا ممكن تاخد بالنصايح، يعني لو فعلًا في نصيحة هتفيدها في قلب الموضوع بتاعها تاخد بيها. شايفة إن هو فعلًا كده
وإن هو فعلًا مظلوم علشان بس بيكوّن الشقة أو بيضبّط حياته أو كده. هي أدرى، هي بتبقى على فكرة قصدك إحساسِك أنتِ، يعني قصدك حاجة قلبِك أنتِ. الواحد فعلًا ساعات بيبقى بيعاند ويقول لأ ما لكوش دعوة والناس اللي حواليكِ بتعاندي فيهم، بس بيبقى في النهاية أنتِ عارفة بتعاندي نَفْسِك والّا أنتِ صاحبة نَفْسِك، يعني متصالحة مع نَفْسِك وعارفة نَفْسِك وتكوني صريحة مع نَفْسِك. بس فأنا نصحتها وانصحوها معايا في الكومنتات برضه. أتمنى كده تشاركوني في الكومنتات وتقولوا لها تعمل إيه. بس هي في النهاية ده رأيي يعني، إن هي أكتر واحدة هي اللي هتكون عارفة قرارها. ما ينفعش نحكم على حد ونقول سيب أو خليك. هي أكتر واحدة تحكم بحياتها لأنها كبيرة وراشدة وعاقلة، فكل واحد حر. و وعشان برضه ما تظلموهوش باقول برضه تختبريه تاني أو تشوفي هو فعلًا كده والّا لأ. بس أنتِ بتقولي في الأول إن هو كان كويس معاكِ ما بيعملش كده أبدًا وكريم وكويس. ويومنا بقى النهارده آآ يومنا بقى النهارده كان مليان زي ما أنتم شُفتوا مواعين وغسيل. قررت بقى أغسل كده النهارده على النُص أوتوماتيك. بتنضّف يا جماعة، بتنضّف وبتلِم الغسيل وبُصّوا تحفة، تحفة والله. ده بقى شكل الغسيل بعد ما خلّصت. خلّصنا غسيل بقى ونشرنا الحمد لله كده وسِبناه بقى، والغسيل أصلًا بقى يقعد في الشتا بقى يقعد يومين على الحبل. إيه رأيكم بقى معايا في يومنا النهارده؟ يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات وما تنسونيش بلايك حلو منكم، والناس اللي نسيتني في الكومنتات يا ريت ترجع تاني تكتب لي في الكومنتات، باكون سعيدة جدًا. ولايك بقى وشير وسبسكرايب، وأتمنى كده يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم. وأتمنى كمان كل بنت عندها مشكلة تتحل، وأي حد عنده مشكلة ربنا يحلها. وبجد ربنا يبقى معانا جميعًا. الزمن بقى صعب أوي يا جماعة، وبقى الحياة بقت ضغوطات جامدة جدًا من كل حتة. وباحس دلوقتي إن الشباب المخطوبين دول أكتر ناس مظلومة يعني، بجد والله يعني بيبقوا مضغوطين جامد أوي، والأهل ضاغطين عليهم. هُم أصلًا عايزين يكوّنوا نَفْسهم بالعافية، بيكوّنوا نَفْسهم لإن الحياة صعبة أصلًا، وكل ما يجروا الأسعار تجري وراهم، فبقت حاجة صعبة يعني. هنا بقى كمان عملت الأكل بقى بتاعنا النهارده، الغدا. ختمت بقى كده معاكم بالغدا، واليوم كان إيه من 7:00 ص بقى شغل كده ونشاط، نشاط. بس كده بقى عملت بامية زي ما أنتم شايفين. تقليبة البامية دي فكّرتني بفيلم في محطة مصر لمّا كانت الست بتقلّب البامية في كريم عبد العزيز. الفيلم ده حلو أوي باحبه. بس كده ده كان يومي النهارده بقى، وحمّرت كده شوية لسان عصفور جنبها ورز بالشعرية. وأنا باعمل الرز بقى الكهربا قطعت، وبقيت باحمّر الشعرية في الضلمة. بس الحمد لله يعني اليوم عدّى وكان حلو يعني الحمد لله، وعملت فيه حاجات كتير، وبيبقى نفسيتِك كده مرتاحة. مين بقى زيي يقول لي كده؟ نفسيتِك بتبقى مرتاحة بقى وتبقي صاحية كده اليوم معاكِ جميل تاني يوم، غسيلِك مغسول والشقة متضبّطة والأكل عندِك كمان. يالّا بقى ما تنسونيش، وأشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.